السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة بناء على طلباتكم هننفذ مع بعض طريقة عمل الأسد. زي ما احنا شايفين كتير منكم أو متابعات طلبوا مني ان احنا نعمل فيديو للأسد، وخصوصا حنونة طلبت مني كتير ان احنا نعمل فيديو عن الأسد وبعتت لي صورة لشكل الأسد. هعمل لك الشكل اللي انت بعتيهولي ان شاء الله، بس حبيت نبدأ مع بعض. انت كمان طلبتي مني ان احنا نعمل حاجة صغيرة تتعلق في العربية بتاعتنا. حبيت نبدأ بفيديو الأسد الصغير دوت نعمله كميدالية نركب فيه المفاتيح بتاعتنا، نعلقه في العربية، تعلقيه في الشنطة، تحطيه عندك على المكتب. زي ما احنا شايفين قد ايه جميل، شكله حلو، حجمه صغير. بصراحة انا بحبه جدا، انا لما عملته حبيته جدا جدا جدا. حاسة ان هو حاجة لذيذة وصغيرة كده، انا بحب الحاجات الصغيرة كتير اكتر من الكبيرة. النهاردة فكرتي مع الأسد زي ما احنا شايفين فكرة هتكون إن شاء الله بسيطة. الأدوات والخامات اللي هنستخدمها مش كتير، طريقة العمل سهلة وبسيطة، والباترون بتاعنا كمان احنا اتفقت معاكم ان لو انت حابة تطبقي نفس الموديل او نفس الشكل بحجم اكبر هتكبري نوع الخيط اللي هتستخدميه. تستخدمي خيط سميك شوية، تستخدمي ابرة رقمها اكبر من الابرة اللي احنا استخدمناها، هيزيد معاكي الحجم وهيكون حجمه اكبر. تعالوا النهاردة نشوف ايه هي الخامات اللي هنستخدمها للأسد وطريقة عمل الأسد هتكون ازاي. الأدوات اللي هنستخدمها للأسد هستخدم خيط إليس ديفا، وهستخدم اللون الأصفر واللون البني. طبعا اللون البني من أي نوع خيط متوفر عندك، هنعمل بيه الشعر فمفيش مشكلة، تستخدميه صوف، تستخدميه قطن، تستخدميه إليس ديفا، مفيش أي مشكلة. هنستخدم الفايبر، وطبعا العيون بنعملها يا إما تعمليها بالخيط بالتطريز أو تعمليها خرزتين صغيرين، والمقص بتاعنا. اول حاجه نبدا نعملها نقول بسم الله الرحمن الرحيم. لون الاسد طبعا اما تعمليه اصفر او اللون اللي هو الكافيه او اورانج، طبعا اللون اللي انت حباه للاسد بتاعك. هستخدم مع الخيط اليس ديفا ابره رقم 1.4 ملم. اول حاجه نبدا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. انا طبعا ببدا بدائره سحريه، بسيب مسافه من الخيط، بلف الخيط على ايديا بشكل حرف الاكس، بلف ايدي الناحيه التانية. الإبرة بتاعتي هدخل تحت الحلقة الأولى وأسحب اللفة التانية أو الحلقة التانية بالشكل ده. هخرج الخيط من إيديا وأتأكد إن هو يكونوا طرفين الخيط متواصلين، أو الخيط طبعا اللي هو متصل بالبكرة والغير متصل بالبكرة داخل الدايرة السحرية بتاعتي. هرفع الخيط المتصل بالبكرة وهرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو زي ما احنا شايفين، وهي نفس السلسلة اللي أنا هقفل بيها الدايرة بتاعتي. علشان طبعا تتحكمي في ان الشغل بتاعك يكون ضيق وكويس، انت تكوني متحكمة في الخيط كويس جدا بالشكل ده. هشتغل داخل الدايرة السحرية 6 من غرز الحشو، 1 2 3 4. طبعا انا عايزة اضيق الدايرة السحرية شوية، طرف الخيط القصير بشده بالشكل ده كده. معانا 4 1 2 3 4 5 6. طبعا لو حابة تستخدمي نوع خيط تاني غير اليس ديفا او اي نوع خيط متوفر عندك، لو انت حتى عندك خيوط صوف تخينة او متوسطة السمك، اي نوع خيط متوسط عندك هتطبقي بنفس الباترون اللي احنا بنقوله دوت، هيطلع معاكي الحجم مختلف. يعني مثلا انا طبقت النهارده باليس ديفا، لو انت طبقتي باي خيط مثلا دول الفرنساوي او اللي هو المكرميه رفيع هيكون حجم الاسد اكبر شويه. لو طبقتي بصوف وسط هيكون اكبر شويه، لو طبقتي بصوف سميك هيكون اكبر في الحجم. كل ما كان سمك الخيط وحجم الابره اكبر كل ما كان حجم الاسد بتاعك اكبر. طيب انا دلوقتي معايا 6 من غرز الحشو وشديت الخيط خلاص اللي هو الصغير خالص دوت، بحيث ان انا قفلت الدايره السحريه بتاعتي. ايه اللي هعمله دلوقتي؟ هجيب ماركر، اما تستخدمي المشابك او تستخدمي فتله بلون مختلف، بس تحددي المكان بتاعك وانت شغال. هعمل تزايد على كل الغرز، يعني هشتغل على كل غرزه غرزتين كده. دي اول غرزه هشغل عليها مرتين، ادي 1، وتاني في نفس الفراغ 2
واللي بعدها دي رقم 2، 1 2، ودي رقم 3 1، وفي نفس الفراغ تاني 2، رقم 4 اهي 1 2، رقم 5 1 2، رقم 6 وهي آخر غرزة عندي 1 2. طيب أصبح العدد عندي، وياريت تكونوا بتكتبوا ورايا عشان تكونوا حافظين الباترون بقى ايه بشكل ثابت. بعد كده الراوند الجاي لسه هعمل تزايد بردك. الراوند اللي جاي هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2. يعني انا بشغل اول غرزة بدون تزايد، فوقيها غرزة واحدة بس بالشكل ده، ورقم 2 هشغل فوقيها مرتين، 1 وتاني في نفس الفراغ 2. هرجع الغرزة الاولى مرة واحدة بس فوقيها، الغرزة التانية بشغل فوقيها مرتين. طبعا بناخد حرف الفي كامل، الضلعين بيكونوا عندي كاملين على الإبرة، 1 عفوا 2، وهكذا طبعا لغاية ما بخلص الراوند بتاعي كله. بكده بكون خلصت الراوند بتاعي كله. في النهاية بيكون معايا 18 غرزة حشو في السطر دوت. معانا 18 غرزة حشو. بدأنا ب6، عملنا تزايد في كل الغرز بقى معانا 12، عملنا تزايد في الغرزة رقم 2 بقى معانا 18. السطر اللي جاي هيكون معايا 24 غرزة حشو لأن لسه بعمل تزايد. التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم كام؟ هيكون في الغرزة رقم 3. يعني بشغل أول غرزة بدون تزايد فوقيها غرزة واحدة، تاني غرزة بدون تزايد فوقيها غرزة واحدة، تالت غرزة هشغل فوقيها مرتين، ده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وهكذا. طبعا الراوند بتاعي كله أول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة بشغل فوقيها مرتين، 1 2، وهكذا. في نهاية الراوند هيكون عندي 24 غرزة حشو. بكده بكون خلصت الراوند واصبح معايا 24 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. لسه مستمرين في التزايد. السطر رقم 5 احنا طبعا اللي خلصناه ده كان رقم 4، راوند رقم 4. الراوند رقم 5 هيكون عندي بردك فيه تزايد، التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4. السطر اللي فات كان الغرزة رقم 3 فيها تزايد، السطر ده هيكون رقم 4. يعني بشغل 3 غرز بدون تزايد، فوق كل غرزة منهم غرزة واحدة كده، 1 فوقيها واحدة كده، 2 فوقيها واحدة كده، 3 فوقيها واحدة، رقم 4 بشغل فوقيها مرتين، 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وهكذا. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، 4 بشغل فوقيها مرتين كده، 1 2 في نفس الفراغ. وبكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة بحيث يكون معايا في النهاية 30 غرزة حشو. الراوند رقم 6 هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 5، وهيكون معايا في نهاية الراوند 36 غرزة حشو. بشغل أول واحدة فوقيها واحدة يعني بدون تزايد، تاني واحدة بدون تزايد، تالت واحدة بدون تزايد، رقم 4 بدون تزايد، رقم 5 بشغل فوقيها مرتين كده، 1 وفي نفس الفراغ 2. تاني بكرر 1 فوقيها واحدة، 2 فوقيها واحدة، 3 فوقيها واحدة، 4 فوقيها واحدة، 5 بشغل فيها مرتين كده، 1 وتاني في نفس الفراغ 2.
وهكذا بكمل الراوند بتاعي. في نهاية الراوند بيكون معايا 36 غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص خلصنا الراوند بتاعنا، معانا 36 غرزة حشو. الراوند اللي جاي لسه بنعمل تزايد، التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 6، بحيث ان في نهاية الراوند هيكون عندي 42 غرزة حشو. يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، تالت غرزة بدون تزايد، رابع غرزة بدون تزايد، خمسة بدون تزايد، كل واحدة فيهم فوقيها واحدة بس. وفي رقم 6 بشغل مرتين كده، واحد، وفي نفس الفراغ تاني اتنين، وهكذا. طبعا بكمل الراوند بتاعي كله ان انا بشغل 5 غرز بدون تزايد، وفي رقم 6 بشغل مرتين بالشكل ده. بقى معايا 42 غرزة حشو. وكنا في السطر رقم 7. احنا دلوقتي بداية من السطر رقم 8 الى السطر رقم 15، يعني من 8 ل 15 عندنا 8 سطور. نعدهم حتى مع بعض: 8 و9 و10 و11 و12 و13 14 15، 8 سطور هنشتغلهم بنفس العدد، 42 غرزة حشو. يعني ايه يا رندا؟ يعني بشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها بدون اي تزايد، بنفس العدد 42 غرزة حشو. بشغل غرزة فوق كل غرزة بالشكل دوت. خلاص بقى بشكل طبيعي بدون تزايد لغاية ما اكمل 8 سطور بنفس العدد 42 غرزة حشو. رجعت لكم تاني بعد ما ارتفعنا 8 سطور بالشكل ده زي ما احنا شايفين، واصبح الشكل بتاعنا كده. الفترة او المرحلة اللي قادمة طبعا الجاية دي احنا هنعمل تناقص تاني. طيب انا لما عملت التزايد كنت وصلت في التزايد بتاعي للغرزة رقم 6. لما نيجي نعمل تناقص بردك بنبدأ التناقص بتاعنا من نفس الغرزة اللي انا وقفت عندها ايه التزايد. يعني معنى كده ان انا هشغل 5 غرز بدون تناقص، ورقم 6 و7 هشغل فيهم تناقص مع بعض. يعني بشغل 1، 2، 3، 4، 5. كده 5 اشتغلت فيهم 5 زيهم. رقم 6 ورقم 7 هشغلهم مع بعض. طب بنشغلهم ازاي مع بعض او بنعمل فيهم تناقص ازاي؟ انا باخد الضلع الامامي لاول غرزة زي ما احنا شايفين، ده الضلع الامامي. طبعا الضلع الخلفي بيكون ورا اهو، ما باخدوش معايا. والضلع الامامي لتاني غرزة بالشكل ده بيكون معايا حلقتين اللي هما بتوع الغرزتين اللي بشتغلهم مع بعض، والحلقة الاساسية ملناش دعوة بيها دلوقتي. هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، اتبقوا الحلقتين، الحلقة الاساسية والحلقة اللي انا خرجت منها. طبعا هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين. تاني بكرر الغرزة اللي بعدها كده، ادي 1 فوقيها واحدة، 2 واحدة، 3 واحدة، 4 كده واحدة، رقم 5 واحدة، رقم 6 ورقم 7 بشغلهم مع بعض. انا طبعا عندي حرف الفي كامل هنا اهو، ده الضلع الخلفي الباك لوب، وده الضلع الامامي اللي هو قدام عينيا على طول اللي هو الفرونت لوب. انا بدخل في الضلع الامامي الفرونت لوب لاول غرزة، والضلع الامامي لتاني غرزة بالشكل ده. بلف الخيط وبخرج منهم هما الاتنين، والف الخيط واخرج من الحلقتين الباقيين. بكمل تناقص في السطر بتاعي او الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. هرجع تاني يكون معايا كام؟ 36 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وبالشكل ده بقى معايا 36 غرزة حشو. واحنا دلوقتي في السطر رقم 17، عايزة اوصل بيه للعدد 30 غرزة حشو. اذا لسه هعمل تناقص. طب التناقص بتاعي هيكون ازاي؟ التناقص بتاعي ان انا بشتغل التناقص في الغرزة رقم 5 و6 مع بعض. يعني بشغل، متنساش طبعا الماركر بتاعنا، اول غرزة بدون تناقص، تاني غرزة بدون تناقص، تالت غرزة بدون تناقص، رقم 4
بدون تناقص، يعني بشغل 4 غرز عفوا فوقيهم 4 غرز بالظبط. ورقم 5 و6 بشغل فيهم تناقص وبشغلهم مع بعض بيبقوا غرزة واحدة. تاني بكرر: 1 فوقيها واحدة، 2 فوقيها واحدة، 3 فوقيها واحدة، 4 فوقيها واحدة، 5 و6 هشغلهم مع بعض. بكمل الراوند بتاعي كله. في نهاية الراوند بيكون معايا 30 غرزة حشو في الراوند رقم 17. رجعت لكم تاني وبالشكل ده بقى معايا 30 غرزة حشو. احنا كنا في الراوند رقم 17. الراوند رقم 18 لسه هعمل تناقص تاني، عايزة اوصل للغرزة رقم 24. اذا هشغل 3 غرز بدون تناقص، وفي رقم 4 بشغل التناقص 4 و5 مع بعض. نوصل تاني يكون معانا 24 غرزة حشو. طيب انا كده معايا 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، وزي ما اتفقنا التناقص بتاعها هيكون في الغرزة رقم كام؟ 4 و5 مع بعض. ناخد الضلع الأمامي الفرونت لوب لأول غرزة، والضلع الأمامي لتاني غرزة، والف الخيط واخرج منهم هما الاتنين، والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي على الإبرة. تاني بنكرر: 1 2 3 بدون تناقص، 4 و5 بعمل فيهم تناقص وبشغلهم مع بعض، وهكذا طبعا لغاية نهاية الراوند. في نهاية الراوند بيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني في الراوند رقم 19. احنا دلوقتي معانا 24 غرزة حشو، عايزة ارجع اخليهم 18. اذا هعمل تناقص في الغرزة رقم 3، يعني هشغل. انا طبعا بدأت احشي الفايبر علشان خلاص هتبدأ ايه الفتحة بتاعت الراس بتاعت الاسد تصغر كده. 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، رقم 3 و4 بنشغلهم مع بعض، يعني بشغل 2 بدون تناقص و3 و4 بشغلهم مع بعض وبعمل فيهم تناقص كغرزة واحدة. تاني بكرر: 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 و4 بنشغل فيهم تناقص، وبكمل الراوند بتاعي. في نهاية الراوند بيكون معايا 18 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وبقى معايا دلوقتي 18 غرزة حشو. عايزة اخلي العدد اللي معايا 15 غرزة حشو، عايزة اوقف العدد بتاعي على 15 غرزة حشو. طيب اوقف يعني التناقص بتاعي يكون فين بقى المرة دي؟ ناخد بالنا طبعا في الراوند دوت، الراوند اللي احنا فيه ده رقم 20، يعني هشغل 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، 4 بدون تناقص، ورقم 5 و6 مع بعض. تاني تاني بكرر: 1 2 3 4 بدون تناقص، 5 6 مع بعض. تاني بكرر: 1 2 3 4 و5 و6 مع بعض بالشكل دوت اهو. ده الراوند رقم 20.
الراوند رقم 21 هرجع تاني ابدأ اعمل تزايد. السطر اللي فات هكرره هو. انا طبعا مش عايزة الفايبر ايه يشغلني خالص. طبعا احنا ايه بقى لما نيجي نعمل تزايد هنبدأ بقى نحشي الراس بتاعتنا بشكل كويس. هكرر السطر اللي فات بس هكرره بالعكس. يعني ايه بالعكس؟ يعني هشغل، انا دي اول واحدة اهي، 1 2 3 4 ورقم 5 هشغل فوقيها مرتين كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2 بكرر تاني كده، 1 2 1 رقم 3 1 عفوا 4 2 ادي 1 وفي نفس الفراغ تاني 2 وهكرر 1 2 3 4 والأخيرة 2. وهحشي الراس بتاعتي كويس وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في السطر اللي جاي لسه هنعمل تزايد. التزايد بتاعنا احنا عايزين نوصل يكون معانا 24 غرزة حشو، احنا معانا 18 عشان نوصل ل 24 نعمل تزايد في غرزة رقم 3. يعني هشغل اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بدون تزايد، رقم 3 بشغل فوقيها مرتين 1 2 وهكذا طبعا على مدار الراوند بتاعي كله. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 هشغل فوقيها مرتين 1 وفي نفس الرقم تاني كمان مرة، وبكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني وده الشكل بتاعي بالشكل دوت. السطر اللي جاي والسطر اللي جاي يعني من رقم 23 الى رقم 25، يعني سطر 23 و24 و25 3 سطور هنعملهم بنفس العدد 24 غرزة حشو. فوق كل غرزة حشو بتقابلني غرزة حشو زيها بالظبط. انتي مخيلاني من ساعة ما بدأنا، يعني هنشغل 24 غرزة حشو على مسافة 3 سطور. انا هغير كمان الماركر دوت وهشغل غرزة حشو على كل غرزة حشو بتقابلني لمسافة 3 سطور. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده ارتفعت 3 سطور بنفس العدد 24 غرزة حشو من السطر رقم 23 الى السطر رقم 25. السطر رقم 26 عايزين نبقى 30 غرزة حشو، اذا هنعمل تزايد تاني. التزايد بتاع الاخير كان في الغرزة رقم 3، اذا التزايد بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4. يعني بشغل اول غرزة بدون تزايد، وتاني غرزة بدون تزايد، ورقم 3 بدون تزايد، رقم 4 هشغل فوقيها مرتين كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2، وهكذا على مدار الراوند بتاعي كله. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، رقم 4 بشغل فيها مرتين 1 2، وهكذا طبعا حتى نهاية الراوند. في النهاية هيكون معايا 30 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وبالشكل ده بقى معايا 30 غرزة حشو. لسه السطر اللي جاي رقم 27 عايزة اخليهم 36 غرزة حشو، اذا هنعمل تزايد في الغرزة رقم 5.
يعني بشغل 4 غرز بدون تزايد، وفي الغرزة رقم 5 بشغل فوقيها مرتين كده. 1 2 3 4 بدون تزايد، وفي رقم 5 بشغل فوقيها مرتين 1، وتاني في نفس الفراغ 2، وهكذا. طبعا بكمل الراوند بتاعي كله 4 غرز بدون تزايد، وفي غرزة رقم 5 بشغل فوقيها مرتين. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده بقى معايا 36 غرزة حشو. احنا دلوقتي عندنا من السطر 28 و29 و30 هيكون معانا 36 بردك غرزة حشو. يعني بشغل 3 سطور على 36 بنفس العدد بدون اي تزايد، فوق كل غرزة حشو غرزة حشو زيها بالظبط بدون اي تزايد، مفيش تزايد مفيش تناقص، عدد ثابت لغاية 3 سطور او لمسافة 3 سطور ب36 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. احنا دلوقتي في سطر رقم 31 هنبدأ نعمل تناقص تاني، نقفل جسم الأسد. أنا طبعا آخر تزايد كان عندي في الغرزة رقم 5، إذا التناقص بتاعي بردك هيبدأ من الغرزة رقم 5، يعني هشتغل 4 غرز بدون تناقص و5 و6 مع بعض كده. 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، 4 بدون تناقص، 5 و6 بشغلهم مع بعض. تاني بكرر غرزة 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، 4 بدون تناقص، 5 بدخل في الضلع الأمامي، 6 بدخل في الضلع الأمامي، هلف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، يبقوا 5 و6 مع بعض. هكمل الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، وهرجع لكم في نهاية الراوند يكون معاكم 30 غرزة حشو. رجعت لكم تاني عفوا، والمفروض نعمل تناقص تاني. عايزين الراوند اللي جاي عفوا يكون 24 غرزة حشو، اذا التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 4، يعني بشغل 3 غرز بدون تناقص كده. 1 2 3 ورقم 4 ورقم 5 بنشغلهم مع بعض. تاني بكرر اول غرزة بدون تناقص، تاني غرزة بدون تناقص، سامحولي يا جماعة النهاردة على صوتي شوية، تالت غرزة بدون تناقص، رقم 4 ورقم 5 فيهم تناقص، وبكمل الراوند بتاعي كله. في نهاية الراوند هيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني ولسه بنعمل تناقص. السطر اللي فات كان التناقص في الغرزة رقم 4 وكان رقمه 32، احنا في الرقم السطر دلوقتي 33، التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 3، يعني بشغل اول غرزتين بدون تناقص كده. 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 و4 بشغلهم مع بعض. تاني بكرر اول غرزتين بدون تناقص كده، 1 فوقيها واحدة، ورقم 2 فوقيها واحدة، رقم 3 ورقم 4 بشغل فيهم تناقص وبشغلهم مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده، اصبح معايا 18 غرزة حشو في السطر رقم 33. لسه محتاجين نعمل تناقص، نقفل الدايرة بتاعتنا خالص. اذا التناقص بتاعي في الراوند رقم 34 هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل اول غرزة بدون تناقص فوقيها غرزة واحدة، ورقم 2 ورقم 3 بشغل فيهم تناقص، وبكمل الراوند بتاعي بنفس الطريقة، غرزة بدون تناقص والغرزتين اللي وراها فيهم تناقص. في النهاية بيوصل العدد معايا في السطر رقم 34 إلى 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في السطر دوت، لسه هنعمل تناقص بردك، بس انا مش عايزه اوصل للعدد 6، لان انا لو عملت العدد 6 هتكون الشكل جاي كده فيه بوز شويه، وانا مش محتاجه اخلي ايه الشكل فيه حاجه بارزه. هخليهم 8 غرز بس، ونلمهم بإبرة التنظيف يعني.
طيب انا دلوقتي عشان اخلي ال12 اللي معايا 8 غرز، طيب انا عندي 12 غرزة، ممكن نعمل فيهم تناقص كم مرة؟ 3 مرات. يعني هشغل اول غرزة بدون تناقص كده 1 2 3 ورقم 4 ورقم 5 هشغلهم مع بعض. هرجع تاني، دي اول واحدة اهي، 1 2 3 و4 و5 نشغلهم مع بعض. كده بقى معايا كام غرزة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. انا خلاص مش محتاجة اعمل تناقص تاني في المرحلة دي. عايزة اخيط بالخيط والابرة، هسيب مسافة كافية تسمح لي بالخياطة. هقص الخيط بتاعي وهنشيل الماركر ده، وهشد الخيط بتاعي بالشكل ده. وبالطريقة دي انا كل اللي انا محتاجاه ان انا اضم خلاص بقى الشكل بتاعي ده كله على بعض. بس مش اكتر من كده، بحيث زي ما احنا شايفين الشكل بتاعنا ايه، شكله مسطح ومفيش حاجة بارزة تضايقنا او تزعجنا. طيب هدخل بقى من جوه كده، هطلع بالخيط بتاعي بالشكل ده. احنا كده عملنا ايه، جسم الاسد. لسه فاضل لنا الايس كاب بتاعه، طبعا بنعمله باللون البني. ولسه فاضل لنا الايدين والرجلين والدين. بكده بيكون فاضل لنا الايدين والرجلين. انا عملت طبعا واحدة من كل حاجة، والودان والايس كاب. الايس كاب هتكون من نفس الخيوط. الايس كاب بيكون الاعداد بتاعتها انا مش هعملها قدامكم، لان احنا كده كده اشتغلنا الراس بنفس الاعداد. هنبدأ ب6 غرز حشو، وهنعمل تزايد في كل الغرز نوصلهم 12 غرزة حشو. السطر رقم 3 هيكون 18 غرزة حشو، بعمل تزايد في الغرزة رقم 2. يعني بشغل غرزة بدون تزايد، والغرزة رقم 2 بشغل فيها تزايد، بشغل فيها مرتين. وعندنا الراوند رقم 4 هيبقى 24 غرزة حشو، بيكون التزايد بتاعه في الغرزة رقم 3 نفس الخطوات بالظبط اللي احنا عملنا بيها راس الأسد. السطر اللي بعده بيكون 30 غرزة حشو، التزايد بيكون في الغرزة رقم 4. اللي بعده بيكون 36 غرزة حشو، التزايد بيكون في الغرزة رقم 5. عندنا بعد كده الراوند اللي بعده بيكون 42 غرزة حشو، بيكون التزايد في الغرزة رقم 6. السطر اللي انا ممكن ما عملتش معاكم هنا في الراس، ان احنا وقفنا التزايد بتاعنا عند 42 غرزة في حجم راس الاسد. لكن الايس كاب هيكون ازيد سطر، هيكون 48 غرزة. اذا هتعملي التزايد بتاعك في الغرزة رقم 7. يعني بتشغلي 6 غرز بدون تزايد، وفي الغرزة رقم 7 بتعملي التزايد. وبعد كده بتشتغلي 8 سطور ثبات بنفس العدد 48 غرزة حشو. دي بتكون الايس كاب بتاعت الاسد اللي هنركب فيها ايه، الشعر بتاعه. تعالوا بقى نعمل مع بعض الرجلين والايدين والودان. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا نبدأ بالودان، صغنطوطة وتخلص بسرعة. طبعا هنبدأ بدايرة سحرية. داخل الدايرة السحرية بتاعتي بشغل 6 غرز حشو. اول حاجة طبعا بعملها اني بعمل سلسلة نقفل بيها ايه، الدايرة السحرية بتاعتي. داخل الدايرة السحرية هشغل 6 غرز حشو. وطبعا السلسلة اللي قفلت بيها هي الارتفاع الخاص بغرزة الحشو، مش هرتفع تاني. كده 1 2 3 4 5 6. بقفل الدايرة السحرية بتاعتي خالص بالشكل ده.
وببدأ احط الماركر عشان نبدأ نعمل تزايد. الراوند اللي جاي هيكون تزايد على كل الغرز، يعني بشغل في كل غرزة مرتين بحيث يكون العدد معايا 12 غرزة حشو. دي اول واحدة، ادي واحد، وتاني في نفس الفراغ 2، ودي رقم 2، 1، 2، ورقم 3، 1، 2، بشغل في كل غرزة مرتين، رقم 4، 1، 2. علشان كده محبتش ان انا اكرر الايس كاب او الطاقية بتاعة الاسد، لان هي نفس الخطوات. رقم 5، 1، 2، رقم 6 وهي اخر غرزة، 1، 2. طيب لسه هنعمل تزايد تاني، محتاجة يكون معايا 18 غرزة حشو في الراوند اللي جاي. علشان نوصل ل 18 غرزة حشو بعمل تزايد في الغرزة رقم 2. يعني بشغل غرزة الأولى بدون تزايد، والغرزة التانية هشغل فوقيها مرتين، 1، 2، وهكذا على مسافة الراوند بتاعي كله، غرزة بدون تزايد والغرزة التانية بشغل فوقيها مرتين في نفس الفراغ، 1، 2. بالشكل ده أصبح معايا 18 غرزة حشو. الراوند اللي جاي اللي هو رقم 4 ورقم 5 هيكون بنفس العدد 18 غرزة حشو بدون تزايد، يعني هنعمل سطرين ثبات بنفس العدد 18 غرزة حشو. يعني ايه ثبات؟ يعني بشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة زيها بالظبط بدون اي تزايد. هكمل الراوند دوت والراوند اللي بعده بنفس العدد 18 غرزة حشو. بالشكل ده بكون ارتفعت سطرين بنفس العدد 18 غرزة حشو. هرجع تاني اعمل تناقص وعايزة اوصل ل 12 غرزة حشو. احنا التزايد الاخير كان في الغرزة رقم 2، اذا بردك التناقص هيكون يبدأ من الغرزة رقم 2. يعني بشغل اول واحدة بدون تناقص، بشغل فوقيها واحدة، ورقم 2 ورقم 3 بشغل الضلع الامامي لاول غرزة فيهم، زي طبعا ما اتعلمنا مع بعض التناقص السحري، واخرج من الحلقتين واخرج من حلقتين. تاني بكرر الغرزة الأولى بدون تناقص بشغل فوقيها غرزة لوحدها، الغرزتين اللي بعديهم رقم 2 ورقم 3 بدخل في الضلع الأمامي لأول غرزة والضلع الأمامي لتاني غرزة بالشكل ده، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، وبكمل طبعا الراوند بتاعي كله بنفس الطريقة، غرزة بدون تناقص والغرزتين اللي بعديهم بنشغل فيهم تناقص لغاية طبعا ما بنوصل للعدد تاني 12 غرزة حشو. والسطر اللي جاي هشغل فيه سطر كمان بنفس العدد 12 غرزة حشو، بحيث يكون السطر بتاعي دوت بعد ما عملنا التناقص هيقف على 12 غرزة حشو، والسطر اللي جاي كمان هشغله ثبات بنفس العدد 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. بالشكل ده بكون خلصت الراوند كمان اللي اتفقنا عليه مع بعض. بعد ما بخلص خلاص الودان بقصها بالشكل ده، وبلف الخيط وبخرج من الخيط اللي على الابرة بالطريقة دي، ومن الداخل في الغرزة اللي بعدها على طول هسحب الخيط بتاعي للداخل، وبعد كده الخيوط بتاعتي كلها الزيادة بدخلها داخل الودان من جوه بالشكل ده، بنضمها كده. وطبعا هنخيطها فين؟ هنخيطها في الايس كاب. مش بخيطها طبعا في راس الاسد نفسها، لاني انا اللي هيكون عندي في الخارج هي الايس كاب بتاعتي، بس طبعا مش دي المرحلة اللي هنخيط فيها. لسه هنعمل الايد دلوقتي. الايد بتاعتي بردك بدايرة سحرية،
بتبدأ ب6 غرز حشو. 1 2 3 4 5 6. بنعمل تزايد تاني بحيث يكون معايا 12 غرزة حشو في الراوند رقم 2. يعني بشغل تزايد فوق كل الغرز، بشغل فوق كل غرزة مرتين كده. 1 هشغل فوقيها مرتين، 1 2 رقم 2 1 2 رقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 1 2. السطر رقم 3 ورقم 4 هشغلهم بنفس العدد 12 غرزة حشو. هكمل وهرجع لكم. معنى ان انا هشتغل على كل غرزة حشو غرزة حشو زيها بدون تزايد. بالشكل ده اشتغلت خلاص سطرين بنفس العدد زي ما احنا شايفين اهو. الراوند اللي جاي هنعمل تناقص في 3 غرز. عايزة العدد يوصل معايا 9 غرز حشو. هنعمل تناقص في اول 6 غرز، يعني باخد كل 2 مع بعض كده. ادي 1 2 خدناهم كده في غرزة واحدة، يبقى معايا كده 1 والغرزتين اللي بعديهم كده رقم 2 والغرزتين اللي بعديهم كده رقم 3. بكده اكون عملت تناقص 3 مرات، وبعد كده هكمل بقية الغرز عادي بحيث العدد معايا بيكون خلاص بقى 9 غرز حشو. احنا كده معانا 3 4 5 6 7 8 9. من رقم الراوند طبعا احنا دلوقتي عملنا ايه؟ الراوند رقم 5. من الراوند رقم 6 لغاية الراوند رقم 11 ب9 غرز حشو. يعني عندنا 6 و7 و8 و9 و10 و11، 6 سطور بنفس العدد 9 غرزة حشو. يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها لمسافة 6 سطور. بالشكل ده بكون خلصت ال6 سطور زي ما احنا شايفين، وخلصت الايد. بخفي طبعا كل الخيط جوه، وشوية فايبر بساط. انا طبعا حشيت الايد من جوه. زي ما احنا شايفين بالشكل ده. كده نكون عملنا الايدين. حابة بس نجمع ايه الاجزاء بتاعتنا. الايدين شايفين المكان اللي عند الرقبة ده بضمها طبعا بالشكل ده. بتكون هنا
بالطريقة دي. وهنا رجل، طبعا الرجل التانية لسه هنعملها ايه مع بعض. بالشكل ده. والايس كاب طبعا انا قلت لكم الارقام بتاعه الايس كاب. اللي هنمشي عليه. الايس كاب بتاعتي لازم تكون مغطية الجزئية دي زي ما احنا شايفين، ومن قدام طبعا بتكون مدياني ايه الوش كله بالطريقة دي. احنا بنضم طبعا زي ما اتفقنا في الخياطة، بنضم الودان بتاعتنا بالطريقة دي. بالشكل ده اهو. كده فاضل لنا رجل وفاضل لنا نعمل البق ونركب الشعر بتاعه. هنقول بسم الله. الرجل بتاعتنا بتكون بردك دائرة سحرية، وزي ما اتفقت معاكم انا دلوقتي بشتغل بارفع نوع من الخيوط بالنسبة لحجم الاسد ده زي ما احنا شايفين، ومجرد ميدالية صغنطوطة جميلة. لكن انتي لو حابة ان هو يكون حجمه اكبر اشتغلي بإليز ديفا بلس، اشتغلي بإليز كوتون جولد، إليز كوتون جولد بلس، اشتغلي بخيوط صوف هتديكي حجم اكبر. يعني الاسد بتاعنا دوت ممكن يكون حجمه قد كده، حجم اللي انا محدده من بين الكف ده والكف ده عندي بالشكل دوت هيكون حوالي بالظبط 10 سنتي لو اشتغلتي بالخيوط اللي هي ايه السميكه. انا اشتغلت بخيوط رفيعه بحيث انه يكون حجمه صغير معانا واحنا شغالين مع بعض. لكن نفس العدد نفس الباترون هتشتغلي بخيط اتخن هيديكي حجم اكبر. هنرتفع سلسله ونشتغل 6 غرز حشو داخل الدائره السحريه. 1 2 3. ممكن تشتغليه اورنج، ممكن تشتغليه بيج، اي لون من الوان الاسد زي ما انت حابه. 4 5 كده معايا 6. بعد ال6 بقفل الغرز بتاعتي طبعا، وبعمل تزايد في كل الغرز اللي معايا كده. 1 2 3 4 5 6. بنعمل تزايد فوق كل الغرز بحيث يكون معايا 12 غرزة حشو، لاني انا بشتغل فوق كل غرزة مرتين، فال6 هيكونوا 12 لان رقمهم الضعف او عددهم الضعف. كده 1 فوقيها 2 ورقم 2 اهي. 1 2 رقم 3 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 وهي اخر غرزة عندي في الراوند. 1 2. اصبح معايا 12 غرزة حشو. لسه بنعمل تزايد تاني، عايزة اوصل ل 18 غرزة حشو. بشغل اول غرزة فوقيها غرزة، التزايد بتاعي بيكون في الغرزة رقم 2. بشغل فوق اول واحدة واحدة، وفوق تاني واحدة بشغل 2 على مسافة الراوند بتاعي كله. 1
تاني في نفس الفراغ 2، وهكذا طبعا لغاية ما بخلص الراوند. اول غرزة فوقيها غرزة واحدة بدون تزايد، تاني غرزة بشغل فوقيها مرتين كده 1 2. خلصنا الراوند بتاعنا، بقى معانا 18 غرزة حشو. السطر اللي جاي والسطرين اللي بعده يعني 3 سطور هيكونوا ثبات معانا ب 18 غرزة حشو. اشتغل 3 سطور غرزة حشو على كل غرزة حشو تقابلني بدون تزايد لمسافة 3 سطر ب 18 غرزة حشو، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد 3 سطور بنفس العدد 18 غرزة حشو. عايزين نعمل تناقص، عايزين نوصل ل 14 غرزة حشو. علشان اعمل تناقص اوصل ل 14 غرزة حشو اذا هعمل 4 مرات تناقص. انا محتاجة اقلل 4 غرز، هعمل 4 مرات تناقص، يعني كل غرزتين مع بعض بعتبرهم تناقص. كده اول تناقص ادي 1، اول 2 مع بعض بعتبرهم 1، تاني غرزتين 2، تالت غرزتين كده 3، ورابع مرة اخر غرزتين اهو. كده بقى معايا ايه 4 غرز حشو، 4 مرات تناقص. بعد كده هكمل الراوند بتاعي 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. طيب الراوند الجاي لسه محتاجة اعمل تناقص بتاعي عايزة يكون معايا 11 غرزة. طيب 11 12 13 14، من 11 ل 14 3 غرز، يعني هعمل 3 مرات تناقص. ادي اول 2 مع بعض بقوا غرزة، كده عملنا مرة، تاني غرزتين مع بعض ده تاني تناقص، كده معايا تاني غرزة. الغرزتين الجايين هيكونوا اخر تناقص في الراوند ده اهو، كده 3. ونعد العدد بتاعنا 4 5. بشتغل عادي بقى بعد ال3 مرات بشتغل عادي. 6 7 8 9 10 11. انا محتاجة بس ايه احشي القدم بتاعتي بالشكل ده اهو. زي ما احنا شايفين بجيب الابرة بتاعتي بشد بالشكل ده، بشد لبره. شايفين بعمل ايه بالشكل ده بالطريقة دي، بحيث ان انا بانت عندي خلاص شكل ايه الرجلين بتاعتي، كأننا بنعمل لكلوك صغير. طيب نحط الفايبر بتاعنا
بالشكل ده اهو. بالطريقة دي بنفس العدد اللي معايا من رقم، احنا طبعا الراوند اللي كده هيكون رقم 9. هشتغل من 9 ل 13، يعني 9 و10 و11 و12 و13، 5 سطور بنفس العدد. معايا 11 غرزة حشو، هشتغل 5 سطور بنفس العدد، 11 غرزة حشو، وهرجع لكم. بكده اكون ارتفعت 5 سطور. هسيب بقى مسافة طويلة من الخيط. ليه بتسيبي كل المسافة دي؟ بسيب كل المسافة دي عشان خاطر بعد كده هخيط بيها كل اجزاء الجسم بتاع الاسد. الجزئية دي هي اللي انا هخيط بيها ايه، كل اجزاء الاسد بتاعي. كده فاضل لنا ايه؟ فاضل لنا البق، وفاضل لنا الديل. بالشكل ده. ولو حابين طبعا نبعد اكتر، بنظبط طبعا الاول بالدبابيس زي ما احنا شايفين المكان بتاعنا بتاع الايدين او الرجلين، وبعد كده بنركب الاجزاء بتاعتنا. طيب ايه دلوقتي ناقص البق بتاع الاسد والديل. طيب ايه الديل؟ سيب مسافة من الخيط، هلف حلقة بالشكل ده، هدخل داخل الحلقة، الف الخيط واخرج واقفل عقدة بداية، هرتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد ال10 هرتفع كمان سلسلة، هسيبها وهروح لفين؟ هروح للسلسلة اللي بعدها واشتغل غرزة منزلقة او غرزة حشو. يعني انا لو عملت المنزلق هيكون ده حجمه اهو بالشكل ده. بمشي طبعا على كل الغرز اللي قصادي بغرزة المنزلقة، ولو حابين تعملوه بغرزة الحشو هيكون بالشكل ده اهو. نمشي على كل سلسلة بغرزة ايه؟ حشو. حابينه بقى بعرض غرزة الحشو ماشي، حابينه بعرض المنزلقة ماشي بالشكل ده. لا انا شايفة ان غرزة المنزلقة هتكون ايه، شكلها احلى شوية، بس انا حبيت بردك اوريكم ايه الطريقتين. وبفضل ماشية بقى بمنزلقة على كل الغرز اللي تقابلني لغاية ما اوصل لغرزة البداية. بالشكل ده اهو. حابين تطولوا اكتر مفيش مشكلة، ده يرجع لكم عادي. الخيوط دي طبعا هي اللي بتدخل في جسم الاسد. طيب قبل ما اسيب ديل الاسد، الشعر يا اما تعملوه بالقطن او تعملوه بالصوف، بس بصراحة انا افضل الصوف. احنا هنعمل دلوقتي يعني، بس انا هستغل بقى ايه صوف وقطن مع بعض كده بالشكل ده. بدخل هنا مكان السلسلة اهي،
بقفل طبعا الخيط بتاعي نصين وهسحبه كده من الداخل بالشكل ده. اما ان انتي تسحبيه بايديكي بقى بالطريقة دي اهي وتشديه كده. تاني بدخل وبسحب الخيط بتاعي بالشكل ده، او تسحبيه بالابرة ان انتي تلفي الحلقتين كده على الابرة وتخرجي بيهم بالشكل ده وتقفلي. طبعا بالابرة بتاعتك بتفرطي بقى الخيوط كلها من بعضها. الفتلة بتاعتنا بتكون طبعا فيها اكتر من لفة مربوطة على بعضها بالشكل ده. وبتشوفي الطول اللي انتي حباه للديل وتقصي طبعا ايه الزيادة. الديل بتاعنا بيكون كده وبنخيطه في المكان دوت. وطبعا الخيوط الزيادة بسحبها ايه من الداخل بإبرة الكروشيه بالشكل ده اهو. الديل بتاعنا خلاص تمام كده. فاضل لنا ايه؟ فاضل لنا ايه؟ البق. لا دي دي بقية الرجلين. طيب البق بتاعنا بيكون قد ايه او شكله ايه؟ دائرة سحرية فيها 6 غرز حشو. واحد 2 3 4 5 6. نقفل الدائرة السحرية بتاعتنا كويس بالشكل ده. تاني راوند هيكون فيه تزايد في كل الغرز يعني 12. احنا طبعا يعني عارفين ان احنا بنعمل 12 ازاي، يعني بشغل فوق كل غرزة مرتين، فمش هطول عليكم وهخلص الراوند ده بسرعة وارجع لكم. خلصت خلاص ب 12 غرزة حشو. الراوند رقم 2 عملنا تزايد طبعا في الراوند كله. السطر اللي احنا فيه ده عايزاه يكون 15 غرزة حشو. طيب انا معايا 12 ازاي اخليهم 15؟ طبعا ال 12 احنا المفروض نزود عليهم كام عشان يبقوا 15؟ عايزين كمان 3 غرز. ال3 غرز الاولانيين ادي واحد هشتغل فوقيها مرتين، ادي واحد 2 والغرزة اللي بعدها كمان عفوا عفوا 1 2. تالت غرزة 1 2. الغرز الباقية كلها هشتغلها بشكل طبيعي غرزة فوق كل غرزة زيها. احنا كده طبعا 3 الاولانيين ب6 واشتغلنا 2 كده 8 9 10 11 12 13 14 15. بنفس العدد 15 غرزة حشو هشتغل مسافة سطرين بنفس العدد وهرجع لكم، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص ارتفعت سطرين بنفس العدد.
بالشكل ده اهو. بس طبعا قبل ما نركبه لازم نعمل حاجة، احنا لازم نعمل ايه، الشكل بتاع بق الاسد باللون الاسود. طبعا باجي انا هنا في المنتصف في الدايرة بعد سطر 2، رقم 3 بدخل، او في رقم 2 عادي يعني. وهنا بردك رقم 2 اهو، باجي وارجع تاني. وبفضل اظل بقى كل المكان ده بنفس الشكل ده. وهاجي في السطر رقم 2 من تحت اهو، شايفين الجزئية دي اهي، وهطلع بالشكل ده هنا اهو كده المكان ده، وهخرج بالشكل ده. بيكون طبعا بق الاسد بتاعي بالطريقة دي، بثبته بردك بدبوس في نفس المكان ده اهو. العينين بثبتها ازاي، باجي في المكان اللي هو عند الرقبة، خط الرقبة، بطلع بالشكل دوت. بعد الايس كاب تالت سطر او رابع سطر بحط العين بتاعتي، والعين التانية بردك في نفس خط الرقبة. هثبت كل اجزاء الاسد طبعا بالخيط والابرة بتاعي زي ما احنا شايفين بالطريقة دي. وهرجع لكم نعمل الشعر بتاع الاسد مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده ثبت كل اجزاء الاسد زي ما احنا شايفين، الايدين بتاعتنا والرجلين والديل زي ما احنا شايفين، والودان والايس كاب والبق بتاعنا كمان. الحاجة الوحيدة بس اللي لسه ما ثبتهاش هي العيون، هثبتها بعد كده. دلوقتي هنبدأ نركب الشعر. انا كمان ثبت الايس كاب بتاعي. الشعر زي ما اتفقنا، اما تعملي من نفس نوع الخيط اللي انت بتعمليه، او افضل طبعا ان انت تعملي بيه الخيوط الصوف، بتكون مدية كثافة اكتر. انا طبعا زي ما احنا شايفين بالشكل ده على الاربع صوابع هجيب الخيط بتاعي وهلف بالشكل دوت مجموعة من الخيوط، او طبعا حسب ايه المسافة اللي انت عايزاها. يعني لو محتاجة نقلل مثلا الطول بتاع الشعر شوية، انا شايفة كده 4 كتير، نخليهم 3. وهلف بقى كمية من الخيط بالشكل ده، وهقص من هنا، وهاجي من تحت كده اقص الخيط ايه بتاعي زي ما احنا شايفين. حسب حجم الاسد بتاعك بقى، انت لو الاسد اكبر هتقصي طبعا ايه على الاربع صوابع تكون طول الشعر. زي ما احنا شايفين السطور او الراوندات الخاصة طبعا بالايس كاب، هنجيب شعراية شعراية. انا طبعا اول راوند اهو شايفينه في الايس كاب بالنسبة لي اهو، هدخل اسحب الشعراية بالشكل ده زي ما احنا شايفينها، وبعد كده بايديا هسحب الطرفين الخيط التانيين وهمسك وايه وهربط الخيط تاني. بدخل في الغرزة اللي بعدها بالشكل ده، وبجيب شعراية
بقسمها 2، بتكون الجزء ده مقفول اهو. هسحبه من الابرة بالشكل ده عفوا، وهسحبه بايدي كده. هسحب الطرفين دول هدخلهم في المكان ده هنا اهو، وهعملها عقدة. هلف كل الاتجاه ده كله طبعا. طيب الراوند رقم 2، شايفين الغرزة بتاعتي اهي. هدخل من تحت الغرزة من قبلها، الفراغ اللي قبل الغرزة كده. انا بوريكم بس السطور بتاعتي هعملها ازاي. وهسحب الخيط من تحت كده من الاسفل، وهخرج بالحلقتين زي ما عملت بردك. ممكن نعملهم كده بالابرة بالشكل ده. انا كده عملت ايه السطر رقم 2. وبعمل طبعا بس بخلص السطر رقم 1 كله، ورقم 2 هرتفع طبعا واروح شغلاه بالطريقة دي، ورقم 3 بروح بردك داخلة اهو تحت الغرز بالشكل ده. في كل الغرز هدخل تحت الغرز كلها بالطريقة دي، وهفضل اعمل كل السطور بتاعتي لغاية ما اوصل طبعا للمنطقة دي. هكمل تركيب الشعر كله بتاع الاسد وهرجع لكم، لان في جزئية بسيطة هنركبها احنا. بصوا بعد ما نخلص تركيب الاسد بركب بردك جزئية هنا اهي. شايفين الجزء المايل ده؟ بركب جزئية هنا كده، وباجي بردك في الاتجاه ده من عند الايس كاب بركب الجزئية دي كلها لغاية هنا تحت ايه، تحت بوق الاسد، بحيث ان يكون الشعر كله غزير وباين من ورا ومن قدام. هكمل بقى تركيب كل شعر الاسد والجزئية دي والجزئية دي. انا طبعا مش عايزة اعملها بقلم، بس يعني نعتبر ان ده كده برسم الجزئية دي كده، واملى الجزئية المليانة الفاضية دي اللي هنا دي كلها. وبردك الناحية دي بردك هجيب من عند الايس كاب الجزئية الفارغة دي، وهملى الجزئية دي كلها بحيث يكون زي ما اتفقنا مع بعض شعر الاسد كله مليان. هكمل انا بقى حشو كل شعر الاسد وهرجع لكم نشوفه مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما ركبت شعر الاسد وقصقصته وظبطت الشكل بتاعه زي ما احنا شايفين. انا طبعا بعد ما وريتكم ازاي هنركب شعر الاسد، ازاي بقى هنقص شعر الاسد. انا بجيب المقص بتاعي طبعا بعد ما بساوي شعر الاسد بالشكل ده، بجيب جزئيه من الشعر القدام وبقص طبعا الجزئيه اللي هي عند الوش دي كلها بالشكل ده لغايه ما اوصل للطول اللي انا حباه من الشعر. بالنسبه للجوانب باجي للجنب بالشكل ده بميل كده بزاوية زي ما احنا شايفين، باجي للجنب كده وبقصقص المقاس اللي انا عايزاه. ومن الناحية دي بردك باجي من الناحية دي كده بروح مقصقصة بردك بالجنب كده بميل. والظهر او شعر الاسد من الخلف طبعا باجي مظبوط زي ما احنا شايفين قد ايه شعر الاسد غزير من قدام ومن ورا. باجي بردك بقص بالشكل ده بميل، وباجي هنا بردك بميل بحيث ان هو يكون جاي بشكل ايه رقم ال7. وزودت كمان الديل بتاع الاسد، زودته كمان بشوية من الشعر زي ما احنا شايفين. وركبنا زي ما احنا شايفين هنا بردك في الدقن بتاعته، ركبت هنا شوية الجزئية اللي هي من تحت دي بالطريقة دي. وبعد كده بساوي الشعر زي ما احنا شايفينه بالطريقة دي، وبتظبطي الودان بتاعتك زي ما انت شايفة. الاسد بتاعي طبعا دي كانت اول فكرة لافكار الاسد. انا كنت اتفقت طبعا مع حنونة حبيبتي ان انا اعمل لها اكتر من شكل. ده كان اول اشكال الاسد معايا باذن الله. اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. بق الاسد لو حابين ان انتوا تعملوه بشكل بيضاوي، انا عملته النهارده بشكل دائري، لكن ان شاء الله في فيديوهات تانية هنعمله بشكل بيضاوي بشكل اكبر شوية واوضح شوية. دي كانت فكرتي النهارده، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي.